خفيفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الاضحى المبارك. الحقيقة معانا الفيديو النهاردة في فيديو غريب كده، اكيد طبعا البعض منكم سمع عنه، وهو الشخص الكويتي المعتوه ده المهزأ اللي جه مصر وسافر اسيوط، وراح صور الناس وصور بيوت المصريين اللي كانوا موجودين في الكويت ومسافرين بره بيشتغلوا ورجعوا تاني. اكيد معظمنا سمع عن الموضوع ده. اللي مش عارف القصة بتاع الراجل ده هقولها لكم كده في عجالة. هو الراجل ده كويتي وجه من الكويت، مخصوص يعني سافر وجه من بلده ودفع فيزا ودفع تأشيرة واستخدم الباسبور بتاعه وتعب نفسه وساب بلده وجاي بلدنا احنا في مصر علشان يصور ويثبت حالة. الراجل المهزأ ده، الراجل الكويتي المهزأ ده ما جاش لوحده يا جماعه. بس هنركن الحته دي على جنب دلوقتي، هقول لكم هو جاي عمل ايه. هو جاي من بلدهم، من الكويت، علشان يثبت حاله وبيدعي ان معاه مستندات. طبعا ده كذب، وحتى لو معاه مستندات يثبت ويطلع، وبرضه حتى لو كان كده يثبت في بلده، ما يجيش في بلدنا يصورنا. الراجل ده عمل ايه؟ استعان باشخاص ودوه اسيوط، محافظه اسيوط، علشان يقول، وطلع ببث مباشر في فيديو على صفحته للناس كلها، وقعد يقول انا جاي اسيوط لبعض الاشخاص والناس كانوا مسافرين الكويت وبيشتغلوا ب150 دولار وب120 دولار، 150 دينار و120 دينار عندنا في الكويت. وبعد كده جم بلدهم هنا اشتروا عربيات، جايبين عربيات من الكويت معاهم. خلاص، وانا رايحه اصور دلوقتي، واشتروا بيوت وبنوا بيوت من اين بقى؟ من اين لهم هذا؟ هو قصده يا جماعة ان ازاي بتقبض 150 دينار و120 دينار عندنا في الكويت، يعني انت شغال بقى عندنا يعني بالفلوس دي البسيطة، وازاي جبت منين المبلغ ده كله عشان تبني بيوت وفلل، وازاي ان انت تشتري عربية او تحملها من الكويت وتيجي تجيبها في بلدك هنا. فانا بقى رايح دلوقتي مكلف نفسي وجاي بكل عنصرية وبكل تخلف وبكل تهزيء. انا يعني هو الكويتي بيقول كده، المفروض يعني انا اللي بقول عليه طبعا، لان هو انسان مهزأ، انسان مختل عقليا اصلا. والله العظيم، والله لو احنا فعلا شعب فعلا بجد، كنا عرفنا نرد عليه ازاي. الرد مش كلام، كنا ردينا عليه ما خليناهوش يرجع بلده تاني، كنا علمناه الادب، يحمد ربنا انه طلع بره البلد وسابوه يطلع من اسيوط اصلا. ده كان لازم الرد عليه يكون بإهانة، ده كان لازم يتهان وتتهان كرامته، مع احترامنا بقى للشعب الكويتي، ولكن احنا اساسا مش لاقيين تقدير من ناس كتيره منهم. ومش عارفه ليه العنصريه دي ضد المصريين، مش عارفه يا اخي انتوا كارهيننا ليه، مش عارفين احنا انتوا احنا مضايقينكم مكوينكم ليه كمصريين، مش عارفه ليه كل الاهانه والتسلط والعنصريه في معاملتكم مع الشباب المصري اللي بيشتغل في الكويت ليه. الشباب ده متعلم واهله صرفوا عليه احسن فلوس واحسن تعليم، بس مجرد انه حاول يحسن دخله ملقيش ده في بلده فسافر عندكم ولا سافر بلدكم. اظن ده بيشتغل وبيقبض راتب زيه زي اي موظف عندك في الدوله. في منهم مدرسين بيعلموكم على فكره، ويعلموكم التدريس، ويعلموكم الاخلاق، ويعلموكم التربيه، وبيربوكم ويعلموكم ولادكم على فكره. بس انتوا شعب عنصري، او انتوا او البعض منكم، عشان مش مفيش ناس تزعل مننا، البعض منكم بيتعامل بعنصريه غير عاديه ضد المصريين. وبصراحه انا مش عارفه ايه السبب، والموضوع زاد قوي عن حده، ولازم له وقفه، لازم له وقفه لاهانه المصريين اللي بتتهان، اللي كرامه المصريين اللي بتتهان كل شويه في الكويت. لا وكمان مش هناك، يعني احنا كل شويه نسمع عن صاحب عمل اهان موظف مصري، واحده كويتيه ضربت شاب شغال في سوبر ماركت ومش عارفه في ايه. وعملنا قد كده كلام عن الموضوع ده يا جماعه، وسمعنا كتير، وبنقبل وبنسكت وبنعدي، وسفارتنا بتعدي، وبصراحه ما فيش اي اجراءات بتحصل سوى الاعتذار وخلاص، وكلام فاضي من ده ما يردش كرامه حد. ولكن بنسكت عشان انت خلاص، اللي قبل على نفسه الاهانه وقعد في بلدكم بعد اللي حصل يقبل، هو حر. لكن توصل للدرجه انك تتجرأ يا كويتي يا مهزأ
تتجرأ وتيجي تصور بتليفونك يا مهزأ يا معتوه، وتصور وتدخل بلدنا، وتيجي لحد عندنا في أرضنا وفي بلدنا وفي بيوتنا، وتصور بيوت المصريين في أسيوط ولا في غيرها، وتصور عربياتهم وممتلكاتهم، وتدعي عليهم بالسرقة أو تتهمهم بالسرقة، وإن هم مرتباتهم ضئيلة عندك في الكويت، ومعايا مستندات. طلع المستندات يا أبو مستندات. مستندات ايه دي اللي معاك يا مهزأ علشان تضطر ان انت يعني تعمل حاجة زي كده وتتجرأ وتعملها في بلدنا؟ يعني فين بقى احنا؟ فين من كل ده؟ فين السلطات؟ السلطات فين يا جماعة؟ السلطات فين؟ المفروض ان تتخذ ضده اي اجراء. فين الحكومة؟ فين اي حد يا جماعة؟ فين امن الدولة؟ ليه تسيبوه يعني ايه يصور ممتلكات الناس دي ويصور بيوتهم ويقول لك من اين لك هذا وجبتوها منين وانتوا كنتوا بتقبضوا كذا؟ انت كده بتتهمهم بالسرقة اتهام علني صريح في فيديو وبث مباشر. ده يتساب ليه يطلع كده اساسا سليم؟ احمد ربنا يا كويت انت يا مهزأ انك طلعت من الكويت، انك طلعت اصلا من اسيوط ومن مصر سليم. نرجع بقى للكارثه الكبيره. هو مين اساسا اللي شجعك وساعدك وعرفك الطريق ووصلك لحد البيوت دي؟ مين اللي دخلك مصر؟ واضح ان اللي جنبه وسايق بيه العربيه حيوان ما عندوش دم ولا اصل ولا دين ولا وطنيه، واكيد ده مصري لانه صوته ولهجته مصريه. ده علشان يعني عبد للجنيه. دفع لك كام الكويتي ده؟ دفع لك كام يا شخصيه يا متخلفه يا اللي رايح تجيبه لحد بلدك ولحد اهلك وناسك عشان يصور ويثبت حاله في اسيوط ولا غيرها؟ اكيد هو مش عارف الطريق وبيكلم المصري اللي معاه. المصري اللي معاه اللي سايق لك العربيه ده يعني ده معدوم ما شافش بربع جنيه تربيه، ما عندوش وطنيه، ما عندوش اخلاق، ما عندوش يعني دين علشان يساعد، وعبد للجنيه اول واخر. يعني انت دفع لك كام علشان المفروض على فكره يا جماعه المفروض اللي يتقاضى ويتقدم ضده بلاغ هو المصري كمان اللي ساق بيه العربيه ودخله لحد اسيوط ووراه البيوت وخلاه يصور. هو ده اللي المفروض يبقى يعني يتقاضى معاه ويتقدم ضده بلاغ زيه زي الكويتي اللي جاي. الكويتي من غير ده ما كانش هيعرف يجي، وحتى لو جه يبقى ما كانش هيقول في الفيديو كده يعني صريح. انت قبلت على نفسك وعلى بلدك وعلى اهلك وناسك ان واحد زي ده يعني اقول لك ايه، منزوع ال الاخلاق يتكلم على اهلك وناسك ويتهمهم بالسرقه وجاي يثبت حاله قدام بيوتنا واهلنا وفي بلدنا وعلى ارضنا ومش خايف ولا همه اي حاجه. ده كمان بيعلن ده بس مباشر على صفحته. وانا مش عارفه احنا ليه بنبيع بعض كده وليه نفرط في انت تقبل على نفسك انت كده. العيب مش عند الكويتي بس يا جماعه اللي يعني اللي اتجرأ وعمل زي كده، العيب على اللي ساعده على كده، العيب على المصري اللي ماشي معاه ووصله بالعربيه وعرفه الطريق وماشي بيعرفه البيوت كمان. انت تعتبر خاين لاهلك وناسك اصلا يا مصري اللي ماشي معاه ومعرفه الطريق. بالنسبه للكويتي في محامي وفي كويته كتير على عيننا وعلى راسنا والله يا جماعه ومشكورين جدا. عملوا فيديوهات واستاءوا قوي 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 واستنكروا الفعل ده وقعدوا طبعا يشتموا فيه ويهاجموه على الصفحات السوشيال ميديا. وفي محامي طبعا وناس كتيرة قدمت بلاغات ضده في الكويت. من المحامي ده فعلا اعلن ان هيقاضي الكويتي ده امام امن الدولة الكويتي وهيعمل ضده بلاغات، وقدم فعلا بالفعل بلاغات ضده لانه يعني باختصار ده اللي عمله ده كان مخالف لقانون استعمال الهاتف زي ما هو المحامي قال، وقانون امن الدولة وقانون الجنسية، وقدم شكوى رسمية بتقول ان لازم يتم سحب جوازه منه، جواز السفر بتاعك لازم يتسحب منك، وان دي اساءة لاهل مصر واساءة للناس، وده انت كده اتجرأت وان انت فعلا احمد ربنا ان انت طلعت من مصر سليم. فانا مش عارفه لحد امتى الكويت هتفضل او شعب الكويت او بعض شعب الكويت بعضا منهم هيفضل يعاملنا بالشكل ده. لحد امتى؟ لحد امتى يبقى في عنصريه في المعامله؟ لحد امتى هيفضل في كره وضغينه ضد المصريين؟ المصريين ما عملكوش اي حاجه وحشه عشان تبقى كل الكره والحقد والعنصريه دي جواكم ناحيتهم. لله الامر من قبل ومن بعد، وبصراحه لا تعليق. المفروض يبقى فيه من الحكومه المصريه قرار ضد التصرف ده. ويعني انا مش عارفه وبصراحه احنا رايحين لحد فين. كرامه المصري يعني هتفضل تتهان كده لحد امتى؟ عندهم في بلدهم وجاي يهينهم هنا كمان في بلدنا، واحنا برضو ساكتين ولا حياه لمن تنادي ومفيش اي رد فعل. لله الامر. السلام عليكم.